مشاهدينا السلام عليكم واهلا بكم معنا في يوم اخر من يوميات الجائزه الكبرى لصاحبه السمو الملكيه الاميره لاله مريم. مباريات الربع ابرز مفاجاه خروج حامله اللقب البلجيكيه إليس ميرتنس. باقي النتائج والملخص كالتالي. في أولى مباريات دور ربع نهائي الجائزة الكبرى لاله مريم للتنس، وجدت البلجيكية أليسون فان أويتفانك بعد الصعوبات وهي تواجه مواطنتها يسالين بونافونتور، والتي أنهت الجولة الأولى لصالحها بنتيجة 7-5. إلا أن فان أويتفانك المصنفة 8 على الدوري غيرت من طريقة لعبها واستطاعت السيطرة على الجولتين الثانية والثالثة لتنهي المباراة لصالحها بنتيجة 5-7 6-1 و6-2. لقد كنت متوترة أنا ومنافستي في البداية لأنه لم يسبق لنا أن واجهنا بعضنا. بعد ذلك حاولت تنويع أسلوبي ولعبت كرات منخفضة، وهذا ما صنع الفارق. وصيفة بطلة النسخة الماضية الأسترالية آليا تومليانوفيتش احتاجت لساعة و27 دقيقة كي تطيح بمنافستها السويدية ريبيكا بيترسون، والنتيجة 2-0 تفاصيلهما 6-4 6-2. لقد لعبت ضدها مرات عديدة من قبل، إنها لاعبة من الصعب هزمها، واليوم أيضا كانت المباراة صعبة وكان علي أن أبذل جهدا كبيرا للفوز، وأنا سعيدة بذلك. وفي مباراة متكافئة بين الإنجليزية جوانا كونتا المصنفة 7 على الدوري والتايوانية سو سيه المصنفة 2 على الدوري، تمكنت الإنجليزية من التأهل بصعوبة بالغة لدور نصف النهاية. سو سيه فازت بالتاي بريك في الجولة الأولى 7-6 قبل أن تتدارك الإنجليزية كونتا الموقف في الجولتين الثانية والثالثة بالحصة نفسها 6-4. في كل مباراة ألعب فيها أمام لاعبة سبق أن واجهتها تكون الأمور صعبة. لا أعتقد أن مباراة اليوم كانت سهلة، واللاعبة بيترسون كانت دائما صعبة المراس. وفشلت حاملة لقب الدورة الماضية البلجيكية إليس ميرتنس في بلوغ دور نصف النهاية عقب هزيمتها بجولتين نظيفتين أمام مفاجأة الدورة اليونانية ماريا ساكاري. اللاعبة اليونانية تقدمت في الجولة الأولى ب6-4 وأنهت الجولة الثانية بعد لجوئها للتاي بريك ب7-6. كانت مباراة قوية، أعتقد أنني قدمت مستوى جيد وأنتظر بفارغ الصبر مواجهة البلجيكية الأخرى في دور النصف. بهذا الفوز تأهلت ساكاري لمواجهة بلجيكية أخرى في دور النصف وهي أليسون فان أويتفانك، في حين تلعب وصيفة بطلة النسخة الماضية الأسترالية آيلا تومليانوفيتش أمام البريطانية جوانا كونتا. بورتري حلقة اليوم مشاهدينا غادي نسلطوا فيه الضوء على آيلا توملينوفيتش اللاعبة الأسترالية اللي وصلت المباراة النهائية ديال الموسم السابق وتأهلت للنصف النهائي خلال مباريات اليوم. نتابع. لدي ذكريات جميلة هنا بالرباط السنة السابقة، وأعتقد أن هذا العام سيكون كذلك. كل شيء جميل هنا. لقد قمت باستعدادات والآن بلغت محطة النصف وسأواصل المغامرة. المباراة كانت قوية جدا، كنت أعلم أنني سألاقي لاعبة جيدة جدا ولن أخوض مباراة سهلة. البداية لم تكن سهلة، كل مباريات قوية وأود أن أحقق أفضل مما حققته الموسم السابق، وأتمنى أن تسير الأشياء بشكل جيد.
ريبورتاج اليوم خاص بحفل التوقيعات بالنسبة للأطفال الصغار وأخذ كذلك صور تذكارية بالنسبة للبطلات المشاركات بالجائزة الكبرى لصاحبة السمو الملكي الأميرة لاله مريم. نتابع. الأطفال الصغار يتمتعون بحظوة خاصة لدى اللجنة المنظمة للجائزة الكبرى لصاحبة السمو الملكي الأميرة لاله مريم، فبعد الكيدز داي والتي تبادل فيها الصغار ضرب الكرات مع لاعبات التنس، العشرات من الأطفال الصغار لم يفوتوا الفرصة للحصول على أوتوغرافات لاعبات من حجم الإسبانية جورجينا غارسيا بيريز والأستراليتين جيسيكا مور ومونيك أرامزاك. سعيدة بتواجد هنا بالرباط، إنها مدينة جميلة. إنني مسرورة جدا بتوقيع الأوتوغرافات لفائدة أطفال صغار يحبون لعبة التنس وتشجيعهم على ممارستها. إنها تجربة عظيمة، أحب دائما العودة للمشاركة في هذا الدوري، وأيضا أن أكون قريبة من الأطفال الصغار لأتقاسم معهم هذه اللحظات الممتعة. فرحة كبيرة للأطفال الصغار وهم يحصلون على توقيعات نجماتهم المفضلات تحت عيون آبائهم وأمهاتهم الذين فضلوا التقاط صور لأطفالهم تخليدا لهذه الذكرى. أنا مسرورة جدا بالحصول على كرة موقعة من طرف نجمات التنس، أحبهن كثيرا. أريد أن أقول شيئا كل يوم أتابعهن عبر التلفاز وأكون دائما متشوقة لمعاينتهن عن قرب. أنا فرحان اليوم علاش قدرت ناخذ هاد لي فوتوغراف من هاد لي جوز اللي كيعجبوني بزاف منهم جورجيا. ما كرهتش هادشي، يقدر يتعاود العام الجاي إن شاء الله. هي بادرة تستحق التنويه على الجهود التي تبذلها اللجنة المنظمة لمنح الفرصة للاعبي المستقبل لمعاينة نجماتهم المفضلات عن قرب. فقرة تحليل مشاهدينا دائما مع خالد عفيف المدير التقني الوطني الحديث على مباراة اليوم، وخاصة مفاجأة ديال الخروج المصنفة أو حاملة لقب إليس ميرتنس آخر مباراة ضد ماريا ساكاري اليونانية. يعني هذه مفاجأة كبيرة في حد ذاتها اليوم خالد. فعلا نقدروا نذكروا بأنها مفاجأة دو باغ اللاعبة ميرتنس اللي حاملة اللقب، لاعبة اللي عندها في الأسلوب ديال اللعب ديالها تو لي سيكتور دو لو جو باش تقدر تضايق اللاعبة ساكاري. ولكن بكل صراحة إلا جينا نديروا قراءة ديال هذه المباراة ما حسيناش بها دو تو في هذه المباراة. لاعبة اللي لعبت بجرأة كما كنعرفوها، قامت بأخطاء عديدة مباشرة أو لا سونتي بريسك فيبريل، سافو دير بأن ما كانش عندها بوكو دو كونفيونس. alors إلا جينا نشوفوا الجولة الأولى، elle a jamais mené, elle était menée 4-2، رجعت المباراة elle peinait un petit peu، لعبت جد قريب لخط الوراء. كنعرفوا أن هذه اللاعبة اللي دونجوروز ملي كتجي للأمام، ولكن tellement elle était impatiente قامت بأخطاء مباشرة عديدة. donc elle perd le premier set. في الجولة الثانية on s'est dit بأن elle allait se reprendre sans compter sur هذه اللاعبة ساكاري اليونانية. نعم. ملي كنا كنسمعوا donc le coaching ديال donc le coach qui دخل على الملعب il a insisté sur جوج ديال الحوايج. à chaque fois il lui disait خاصك تاخذي لا شانس ديالك، ça veut dire il faut que tu attaques dès que tu peux، لأن c'était important. حس بأن في هذه المباراة كانت عندها une place باش تمشي لا دومي فينال. donc à chaque fois il était sur un style offensif. et puis بالخصوص أيضا comme Mertens n'a pas bien servi، elle a quand même commis اليوم 8 ديال الأخطاء في le service, 8 double fautes ce qui est énorme. il lui disait à chaque fois في الكرة الثانية في الإرسال ديالها خاصك تجي للأمام، il faut que tu prennes ta chance sur le retour de service. donc le résumé, Sakkari كانت beaucoup plus agressif, beaucoup plus offensif. elle a joué juste في les points importants et puis surtout ضايقتها بكثير لأنها فاجأتها بالطريقة ديال اللعب ديالها. ils ont joué quand même قبل في الماضي 5 المرات وكانت 3-2 pour Mertens. ça veut dire بأن déjà à l'avance c'était Mertens elle n'avait pas beaucoup نقدروا نقولوا دافونتاج بسيشيك عليها. aujourd'hui نقدروا نقولوا بأن c'est 3 partout, ça veut dire ils sont à égalité. mais بكل صراحة ساكاري aujourd'hui elle a une carte à jouer لأن دازت النصف النهاية، وغدا إن شاء الله غادي تواجه une autre belge
ça va être peut-être la revanche pour la Belge, puisqu'aujourd'hui elle a gagné donc Mertens Belgique. Mais بكل صراحة je pense qu'aujourd'hui الثقة اللي كسبات في هذه المباراة مع ميرتنس elle a une chance pour se hisser en finale. نعم واحد الوقت من اوقات المباراة ميرتنس خدات الوقت ديالها باش تمشي للعياده الطبيه. هنا خالد انت الدراب شؤون كره التنس رجعات ما بانش هذاك العياء ولا بان هذاك الاصابه اللي تصابت بها، واش هادو مسائل كتدخل في اطار الاحتراف ديال التنس؟ الو على ما يبدو فعلا طلبات لو كيني ابخي خرجات باش تقوم بالعلاجات. رجعات سي ال كي سيرفي elle a quand même pris son service. Donc ça veut dire que la blessure يمكن elle l'a peut-être gênée ولكن pas suffisamment puisque ربحات الارسال ديالها. ولكن néanmoins ça peut être délicat بالنسبه للاعبات بجوج، لان ملي كتكون واحد الفتره اللي كيوقفوا فيها اللاعبين لا بالنسبه للاعيبه اللي كتكون عندها الامتياز في لي جو ولا سيل كي شيرش ا ريفونير سي توجور كومبليكي لان يا ان طون داري كي امبورطون بالنسبه للاعبات بجوج. دونك سا بو جوي اون لا فافور نقدروا نقولوا باللاعيبه سورتو كي اون سيتوياسيون ديال ou elle recherche à revenir لان elle casse le rythme ديال اللاعيبه. سا بو être بعض المرات تاكتيكمون بيان تونتي ولكن en tout cas على ما يبدو فعلا elle est un peu blessée لان قامت quand même 8 double fautes, elle n'a pas très bien servi, mais le style de jeu ديالها بكل صراحه on n'a pas senti qu'elle était diminuée au point qu'elle puisse perdre le match sans se battre. Ça qui arrive في هذه المباراه اليوم كانت beaucoup plus décisif وكانت هذا الماتش elle l'a mené du premier point au dernier point واحد العزيمه واحد لا ديتيرميناسيون باش تفوز على هذه المباراة. نعم رجعوا للمباراة الأولى، مباراة اللي خدتها البلجيكية أليسون فان يوتنفاك ضد البلجيكية الأخرى إسلان بونافنتورا. رجعت البلجيكية أليسون فان يوتنفاك اللي غتلعب مع ساكاري غدا إن شاء الله في نصف النهائي. Alors أليسون ربحت المباراة en 3-7. لعبت مع لاعبة بونافنتور اللي جات من الإقصائيات. Donc c'est vrai que Bonaventure هذا اليوم كانت المباراة 7 ديالها. Donc elle a beaucoup joué, ce qui fait que peut-être لأن ملي كنشوفوا لو سكور 7-5 ديال بونافنتور ça veut dire بأن au bout ديال لو 6e match ديالها elle a quand même donné le maximum. mais شفنا الأداء كانت في الجولة الأولى c'est elle qui prenait l'initiative. كانت عندها جرأة كبيرة، elle était très très solide في la plupart des échanges، ما كانتش كدير الأخطاء المباشرة. Donc elle était à 100% نقدر نقولوا presque en sur-régime لأن باش تقدر تفوز على اللاعبة أليسون il a fallu qu'elle prenne des risques. بعد هذا حسينا بالانهيار au niveau ديال اللياقة البدنية، حسينا بأن elle a commencé à baisser le régime. Elle était peut-être beaucoup plus fatiguée لأن elle a pas récupéré les matchs qui étaient avant. Ce qui fait que progressivement خسرت الإرسال ديالها عدة مرات. elle a commis quelques doubles fautes, des fautes parfois presque incompréhensibles. Et donc ça a permis donc اللاعبة أليسون باش تاخذ الثقة باش ترجع في الجولة الثانية. الجولة الثالثة بكل صراحة كانت presque une formalité بالنسبة لها لأن elle était beaucoup plus forte après dans tous les points sur tous les points de vue. أما بالنسبة للمباراة الثانية المنطق ربما احترم بالنسبة للأسترالية أيلا تومليانوفيتش اللي ربحت ريبيكا بيترسون من السويد. أيلا عندها تجربة أكثر، عندها قوة أكبر وعازمة على تحقيق نتيجة إيجابية في هذه البطولة اللي وصلت فيها الموسم السابق للمباراة النهائية. Alors توملانوفيتش اليوم دارت ماتش نقدر نقولوا بريسك بارفي. كانت تري تري سوليد. هاد اللاعبه اللي فعلا بحال اللي ذكرتي السنه الماضيه وصلت للنهايه. دونك elle a beaucoup de points à défendre. هاد اللاعبه كي talentueuse عندها elle est très douée. Elle sait très très bien manier اللعب ديال l'agressivité و à la fois le jeu ديال le toucher ou ديال la défense. اللاعبه نقدر نقولوا متكامله. اليوم elle a bien géré son match. في les points importants كانت présente. elle est partie les chercher ما تسناتش الاخطاء. Donc نقدروا نقولوا بان هذه المباراه aujourd'hui donc elle l'a menée de bout en bout لان elle sait qu'elle a une carte à jouer بالخصوص بان elle va passer en demi-finale. Donc c'est une victoire اللي tout à fait logique بالنسبه للاسلوب اللي قدمت في هذه المباراه. نعم خالد نقدروا نقولوا حتى المنطق احترم حتى في المباراه الثالثه ديال جوانا كونتا الانجليزيه على سوي سي، ولكن كانت مباراة قوية فيها بزاف ديال الإثارة، فيها بزاف ديال القوة، وحسينا في بعض اللحظات ديال المباراة أن التايوانية غادي ترجع، لكن الكلمة الأخيرة كانت الكونتي في الآخر. Alors Kanté elle a fait un gros match.
لان بور باتر سوي ماشي سهل. علاش؟ لان هاد اللاعيبه بتذكير المرشح رقم 2 نصنف 24 عالميا، وبالخصوص هاد اللاعيبه اللي كتلعب لو كو دروا كوم لو روفير دونك باك هاند ولا فور هاند كتلعبهم بلي دو مان. سا فو دير بان ما كتعطيكش قراءه ديال اللعب ديالها، وبالخصوص بالضربات الاماميه باسكو كوم عندها لا تكنيك ديالها كتلعب باليدين بجوج، ما كتعطيش قراءه للخصم باش تعرف من اتجاه غادي تلعب. دونك ماشي سهل باش تلعب مع هاد اللاعيبه هادي، دوطون بليس كو هاد اللاعيبه في تو لي ماتش اللي لعبات في الدوري ربحات في لي دو بروميي ماتش اون 3-7. اللاعيبه اللي كتمتاز بالخصوص عندها واحد الذكاء وعندها واحد الروح قتاليه. سي اون جواز كي تري فورت سور البلان مونتال، ما كتلاش اوكان بوان، elle se bat à tous les points. Elle est très bonne في le jeu ديال la contre-attaque, ça veut dire بان elle défend bien, elle casse le rythme وبي كتفتح الفرصه كتجي للامام. Premier set, elle a gagné, ولكن avec beaucoup de peine, elle s'est battue. بعد هذا sans compter sur Konta, هاد اللعيبه اللي بكل صراحه elle est impressionnante. C'est une joueuse اللي عندها un jeu très agressif. Donc dès le début ديال الجوله الثانيه حسينا بانها elle a changé tactiquement اللعب ديالها، حاولت ما تدخلش في اللعب ديال سوي. سا فو دير بان ما تبقاش معها انيكمون في التبادل الكروي الطويل. elle était beaucoup plus agressive كان، لعبت لها كثير على لو روفير ديالها pour la neutraliser. لعبت ايضا في الوسط pour se prendre l'occasion باش تدخل الامام. دونك elle a pu bien gérer الجوله الثانيه. في الجوله الثالثه بكل صراحه ça s'est pas joué à grand chose. donc le match كان très équilibré. donc elle a pu s'en sortir surtout grâce نقدروا نقولوا l'audace ديالها، et puis surtout grâce à la précision في des moments importants, grâce à la variété ديال الارسال ديالها اللي كان عنده نسبه جد مهمه aujourd'hui. et puis surtout elle est partie chercher les points importants. donc Konta elle a mérité la victoire ديالها aujourd'hui. c'était pas facile باش تربح contre Soué اللي بحال اللي قلت joueuse très difficile à lire بالنسبه للعب ديالها. mais néanmoins ça promet deux belles demi-finales ان شاء الله. خالد غدا مباراتين ديال نصف النهائي اكيد فيهم القوه فيهم الاثاره كيف ذكرتي، وغادي تكون عندنا اكيد في هذه النسخه ديال هذه السنه بطله جديده لنا، إليس ميرتنس بطله ديال الموسم السابق خرجت من مباراه الربع. عندنا كذلك مباراه الزوجي تحدثنا عليها لنهائي ديال الجائزه الكبرى لصاحبه السمو الملكي الاميره للمريم. غدا ان شاء الله فعلا دونك لا فينال ديال الزوجي. الزوجي سي توجور نقدروا نقولوا ان ماتش اللي انتريسون ا ريغاردي، لان الزوجي هو بالخصوص دي كاليتي ميزات ديال لو جو ديال لاتاك ديال لا فولي ديال سورتو لا كومونيكاسيون بين اللاعبين. هما يلعبوا انصامبل ان ميم طون ان جو اغريسيف، هما بوكو دو سماتش، هما دونك نقدروا نقولوا ان جو اوفونسيف. دونك ان شاء الله on va regarder une finale ما بين 4 joueuses qui ont l'habitude de jouer في لو دوبل ولاعبات اللي عندهم ان جو très اوفونسيف. دونك بدون شك لو ماتش il va être très serré, très équilibré. mais je pense dans tous les cas de figure ça va être un match intéressant لان quand on voit les classements des deux équipes il est pas très loin. بحال هذه النسخه كامله الاغلبيه ديال اللاعبات اللي حاضرين elles ont pratiquement تقريبا pas beaucoup d'écart ديال le classement. elles font partie ديال les 10 meilleures joueuses اللي حاضرين في هذا التابلو. Donc difficile de miser sur l'une ou l'autre équipe, mais en tout cas غادي تكون مباراة جيدة وشيقة. نعم شكرا خالد. إذا مشاهدينا نبقاو مع النتائج المسجلة اليوم وبرنامج يوم غد. إلى اللقاء.